ظل مخيم مع القلوب محتاجة توب كترة معاصية. يا حبيبي يا سيدنا النبي، يا حبيبي يا سيدنا النبي، من بعد يجي كم سنة بقى في بشر من أمتك بيقولوا تابعين سنتك رغم إنهم باعوا القضية. واللي عرفته في الصغر واللي قريته في السير إن أنت يا سيد البشر كانت رسالة دعوتك العدل والحرية. سيبني أقول لك يا رسول الله بعد الصلاة بعد السلام بعد التحية، اللي زرع فينا الأمل إن كلمتك تركت فيكم ما إن تمسكتم به. سيبنا اللي سبتوا جرينا ورا أوهام غبية فتنتنا دنيتنا والله أصعبها فتنة، هدمتنا شهوة كبر جيل ورا جيل وإيدينا على آخر الزمن طولت أدتنا بقى الضعيف فينا انسرق نقطع إيدين. يجي القوي يسرقنا ياخد فقطتنا اتنين. الطيب العاقل يقولوا عليه سفيه والمجرم الكذاب نقوم نفتح له بيتنا وغيرنا لوننا بقينا أصفر كأننا بنعيش في جهل الجاهلية. سيبني أقول لك يا رسول الله بعد الصلاة بعد السلام بعد التحية، اللي زرع فينا الأمل كان كلمتك اشتقت للي أمنوا ما شافوش. إحنا آمنا يا رسول الله، إحنا آمنا وقلنا عدل وعيش وكأن كل زمان ولزيادة. فبقى المطالب بقت أوهام ورا أوهام، فينا اللي قتل اللي منه وانت قلت حرام، فينا اللي عمال بيكذب شتم في صحابه وما خدش من دينه الا قشره وتاه في وسط الزيت، فينا اللي خوفنا نحلم خدنا على التخويف. ابليس بيعمل كده، ابليس بيعمل كده، مش قلت انه ضعيف؟ مش قلت كده الشيطان مغلوب لازم يخسر؟ اشتقت لينا واحنا اشتقنا ليك اكتر، اشتقنا للراحه على بابك وبعتنا أرواح شهداء منا دوب لأحبابك. خدهم أمانة في رهابك يا رسول الله، معلمات مننا خلاص مالوش دية. سيبني أقول لك يا رسول الله بعد الصلاة بعد السلام بعد التحية، اللي زرع فينا الأمل كان كلمتك مصر في رباط إلى يوم الدين. علشان كده احنا مكملين، علشان كده صابرين، علشان في حب الرسول تعلمنا حب الوطن، علشان هقابل بالشفاعة وجه رب كريم، لا غفلة من موتى ولا من كفن. يا حبيبي يا سيدنا النبي من بعد يجي كام سنة لسه في بشر من أمتك لسه بيدفعوا سنتك ولا عمرهم باعوا القضية. سيدنا محمد يا رسول الله إليك الصلاة وإليك السلام إليك النبي.